وجودكم معنا نتمني لكم قضاء وقت متمتع والخطأة سعيدة وفي انتظار مشاركتكم وما يفيض به حناجركم من أصوات داودية تزيد قلوبنا إيمانا وعقولنا برهانا فلكم مني أجمل تحية وسلام. ودون تمهيد أدعو أمامكم القارئ المقرئ الشيخ محمد مؤمن سيف الله حفظه الله ليتلو أمامنا آية من القرآن الكريم بصوته العذب الجميل ما شاء الله فليتفضل مشكور. بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. जो कर ले भी तो शुरू करेंगे بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها اللهم زد وزد. أحسنت. बड़े वाले की نؤتها صوتك جميل. أحسنت ما شاء الله. اللهم زد وزد. فلا تطمعن بالقول فيطمع الذي في भाई साथी आगे तशरीफ ले आगे जगह बना दे बैठना बाएं हो
भाई सुभान अल्लाह बोलते रहे, माशाल्लाह बोलते रहे। हिम्मत दिलाएं, खड़ों के दाद दिया करें, खड़ों के दाद इंशाल्लाह। जितना आप इनको हौसला दिलाएंगे इंशाल्लाह बहुत उम्दा पड़ेंगे, साथ देंगे इंशाल्लाह। لقد أسلكت صدورا عن الشيخ، لا لقيت ما لقيت شره، حياك الله وبياك. يطمع الذي في قلبه الله الله وكل قولا معروفا ما شاء الله. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن
جزاك الله خير. وقرن في بيوتكم ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله وقلنا قولا معروفا وقرنا في بيوتكن ولا تبرجن وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. صوتك. وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. ما شاء الله. اللهم زد فزد. أحسنت. والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصادقين
اللهم زد فزد أحسنت جميل. ما شاء الله. أعد الله لهم مغفرة وأجرا ما شاء الله. حياك الله وإياك. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك سبحان الله. أحسنت ما شاء الله. نعرة تكبير.
إذا السماء انفطرت الله وإذا الكواكب انتثرت سبحان الله وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك اللهم زد وزد الذي خلقك فسواك